الله الكريم المنان التواب أن يغفر لي ولكم. كل من شاهد هذا المقطع أسأل الله أن يدخله الجنة وأن يعفو عنه وأن يسدد خطاه وأن يبارك فيه وأن يجعلني وإياكم ووالدينا ووالديكم في الجنة. أسأل الله الكريم. ترى ربنا كريم ورحيم، مهما تذنب وتكثر من الذنوب ثم تعود إليه غفر الله لك. الآن في كلمتين خفيفتين لو تقولها في اليوم غفر الله ذنوبك ولو كانت مثل زبد البحر. من قال في اليوم 100 مرة سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده 100 مرة، غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. ما تقدر تقولها؟ كلنا بحاجة إليها، الطائع والعاصي والدرباوي والمفرط والأخ والأخوات. قولوها يا أخي في اليوم، والله ما تأخذ منك 3 دقائق. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده 100 مرة بس. لو تقولها كل يوم ستقابل ربك ما عليك من الذنوب شيء، مهما عملت من الذنوب. ولذلك لا تبخل على نفسك.